こんにちは عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا ملاح. سامي معاكم، نعاودوا نولوا باش نحكوا ثاني تاع اليابان، Japan. على بالكم شحال نحب البلاد هذيك وشحال نحب نسافر ليها. ومور la vidéo اللي فاتت تاع الفيزا تاع Japon اللي شفتوها بزاف، يعطيكم الصحة. اللي ما شافهاش يلقى الرابط لتحت، كاين lien لتحت. اليوم نحكوا بزاف، قلتوا لي شحال تستوى، شحال تستقام، شحال المباتة، شحال transport، شحال الماكلة، غالية ماشي غالية، يكفوني هادو ما يكفونيش. دوك اليوم نحكوا على كلش. حبيت تروح اليابان، كي درنا الفيديو اللي فات قلنا بلي لازمك حاجة الاولى دراهم، بصح شحال دراهم؟ نبداو. Bon باش تروح simple، واش يلزم لك؟ Billet. Bon تكون عندك الفيزا، ديك 320 الف تاع الفيزا ما نحسبوهاش. يكون عندك ال billet. ال billet شحال يستقام؟ ال billet يستقام بين 10 و 15 مليون. علاش بين 10 و 15؟ Ça dépend وقتاش تروح، ça dépend نهار اللي تروح فيه، ça dépend la saison اللي تروح فيها. كيما تروح زعما في فيفري مارس ماشي كيما كي تروح في اوت ولا في سبتمبر. OK donc يتبدل على حسب تانيت الشركة تاع الطيران. انا واش نكونسيكم، روحوا مع القطرية ولا مع Emirates، هما اللي ملاح، يروحوا direct لل Japon. و ça dépend وين تروح. لو كان تروح لاوساكا تجيك شوية من داك ارخص على تروح direct لطوكيو لهانيدا. Donc ça dépend. انا واش نكونسيي لكم، كيما انا كي رحت المرة الاولى ديت قطرية، ديت القطرية رحت للدوحه، من الدوحة بدلت طيارة رحت انا رحت ل KIX لاوساكا الكانساي. Mais conseille لكم تروحوا لطوكيو خير، surtout المرة الاولى. Ça dépend ماشي خير على حسب كل واحد واش يحب. Mais دوك حنا نحكو كلي تروح طوكيو. Bon une fois كي يكون عندك ال billet لازم تما تكون وجدت روحك وين حتروح، شحال ايامات. حنا اليوم حنهضروا لو كان تروح 10 ايام، نقولوا تروح 10 ايام انت تشوف كلش، تشوف طوكيو، تشوف اوساكا، تشوف كيوتو، تشوف شوية اليابان، تعاود تولي للدار وتحقق حلمك. ومن بعد كاين bien sûr كي تلحق تما لازم les hôtels تبات. شحال تقام المباته؟ المباته تقام نديرو en moyenne كل واحد كيفاش يبات. تقدر عندك بزاف les choix، عندك hostel تما تروح في بلاصة هكذا فيها شغل يكري لك chambre فيها 4 ولا 5 بناك وانت تكري بلاصة وتبات. وعندك اوتيل وين عندك مغلوقه عليك chambre عليك، كل واحد كيفاش، كل واحد budget ديالو، كل واحد شي يقدر. كاين اللي ما يحملش مع الغاشي، كاين اللي normal ما عنده حاجة مالف بلاصتي universitaire ولا. المهم تستقام en moyenne واحد 50 ل 60 دولار. نحكوا بالدولار، مش نعطيكم ما نقولكمش بالدينار ولا باليان ولا بالدولار، او قريب كان l'euro، بصح نحكي لكم بالدولار US وانتم تطلعوا حسابكم. قولوا حوالي 60 دولار تلقى اوتيل ولا hostel. ومن بعد عندك transport. Transport ça dépend وين تروح. اذا كنت في طوكيو برك تقدر تدي غير المترو ولا تشري one day pass دور غير في les lignes، بخاطش كاين عندهم بزاف les lignes تاع المترو، عندهم train JR. تسقام بين 25 دولار في النهار. Ça dépend وين تروح، est-ce que تبدل مدينة، est-ce que ما تبدلش مدينة، est-ce que تقعد. تقدر تشري one day pass ب 600 ين، حوالي même pas 5 دولار، دور به نهار complet قد ما تحب. حكينا على transport، mais كاين transport ثاني بين المدن، خاطر زعما كي حاب تروح بين طوكيو باش تروح لاوساكا ولا تروح لكيوتو عندك بزاف les choix. تقدر تدي train ثقيل، تقدر تدي الشينكانسن، وتقدر تدي ال bus، ال car، ال trolley. انا نقول لكم ديو ال car خير، خاطش علاش؟ كاين car اللي يروح في الليل، يروح جوه 11 تاع الليل ولا 12 تاع الليل، يلحق الصباح لاوساكا، يروح من طوكيو في الليل، و ماشي غالي، يدير واحد 40 دولار ولا. وشغل تدي ال car هذاك non seulement دير transport وربحت الليلة هذيك تاع l'hôtel، ارقد في ال car دبر راسك، حط مخده طك ارقد. هذا هو ال transport. تقدر تدي طيارة ولا تدي شينكانسان ولا ما نحكي لكمش على Japan Rail Pass. هذا ال Japan Rail Pass نقول ما نحكيش، ما نحكي عليه، ما نطولوش عليه. Japan Rail Pass تروح تشري سمانه قيس ما تدي train تاع Japan Rail وين تحب، بصح غالي بزاف ما يفيدش على حساب voyage واحد، مليح لي يروح شهر ولا. ومن بعد عندك الماكلة. الماكلة ماشي غالية بزاف في Japon، رخيصة على بلايص كيما شغل لندن ولا نيويورك ولا بزاف بلايص في الدنيا. بزاف الناس عندهم هذيك الفكرة تاع اليابان غالية غالية، صح غالية ماشي رخيصة، ماشي دزاير، بصح ماشي à ce point، surtout دوكا كي الين راهو حابط. Donc الماكلة حوالي 20 دولار كل واحد كيفاش ياكل. كي نحكوا على الماكلة، كي تكون رايح المدينة كاين مطاعم حلال، وكاين بزاف مطاعم ياكلوا الحوت، ما تقدر تاكل الحوت بلا ما تخاف، وتقدر توجد روحك. Sinon كي تلف لك روح تلقى اللي يبيعوا كيباب، هذوك ال truck et tout، تروح تاكل كيباب حلال خلاص. Sinon عندك ثاني هذوك les konbini، les 7-Eleven، les FamilyMart، عندهم داخل les. Les plats واجدين هكذا تاع حوت كذا، بنان ورخاص. ومن بعد تقعدوا les extras. Les extras هي تسحق حاجه، تسحق تشري brosse à dents، تسحق تشري dentifrice، n'importe حاجة تسحقها كي تكون تفواياجي. تروح لهذوك 100 yen shop، كل حاجة تسوى 100 ين، 100 ين تسمى même pas 1 دولار ولا même 200 ين، شوية اكثر من 1 دولار. هادوما les extras، هادوما زيادة يتقاموا لك واحد نقولوا 5 10 دولارات في النهار maximum. تحب على باليش تاكل cornet la crème ولا كش عفسه، تقدر تشري porte-clés. وهذه هنا كاع ماشي نحسب les souvenirs. اللي تحب تشري les souvenirs ولا تحب تشري les jeux ولا، هذاك budget ديرو وحده. هذاك ال budget ما ديروش ال budget تاعك تاع ال voyage. ما تنساش بلي ال budget تاعك تاع ال voyage شوية اللي حيروح لل ticket، تدخل بلايص تخلص باش تروح زعما لكاش متحف ولا كاش بلاصه. قريب كاع ديك البلايص اللي حابين نشوفوهم حنا كيما les fans تاع ال Japon باطل، قريب كاع باطل. تما تقدر تروح بزاف بلايص باطل وتستفاد وتفواياجي وتشوف بزاف عفايس بلا ما تخلص غالي ولا بلا ما تخلص كاع يتيك. هذه هي. OK، récap: طيارة نقولوا بين 10 15 مليون، l'hôtel 50 60 دولار الليله، الماكلة 20 دولار الليلة النهار، و les extras واحد 10 دولار هكذاك النهار. هذه هي. تما كيما قلت لكم، bien sûr اللي يسافر لازم يكون عنده المعنويات المادية باش يسافر، ولكن تقدر تكون في متناول واحد اللي يخبي دراهم، اللي عنده دراهم، يعني اللي راهو مستعد يسافر لاوروبا. انا نقول لك اليابان طيح لك presque ال même prix اذا ما عندكش وين تبات. bien sûr زعما تروح كاش بلاد ولا تروح امريكان ولا Japon حتسقام لك بزاف رخيصه، رخيصة عليها بزاف. هذه هي. اذا عندكم اسئلة قولوا لي.